تعرف على المعادن اللي عندنا في المغرب من غير الفوسفات؟ واخا نسولك على الذهب، فين كاين الذهب؟ اللي عارف حنا كاين في طاطا. صافي. زيد هادشي اللي كنسمعو. وشو شحال ديال المناجم عندك تماك؟ 113 منجم. 114. تعرف على المعادن اللي عندنا في المغرب من غير الفوسفات؟ بزاف. بحالاش؟ وخلاص اللي كنعرف بزاف، الذهب، النحاس. واخا نسولك على الذهب، فين كاين الذهب؟ اللي عارف حنا كاين في طاطا. صافي. زيد هادشي اللي كنسمعو. غادي نرجع لك للذهب فين كاين. لان العمل اللي كاين هو هذه الخريطة. نقدر نقول لك ما بغيتش نقول اول مرة، ولكن شكون صاوب هاد الخريطة؟ فريق عمل. ديال الجمعية؟ لا، ماشي ديال الجمعية، ولكن خدام مع الجمعية، قريب من الجمعية بزاف. يعني تشتغلنا، قدرنا نديروا هذه الخريطة، ما خصهاش ما تقربهاش بزاف لان باش ما يديوها حتى واحد، تنشروها. غادي نشرها في الجمعية. ها انت شوفها غير هنا، وشوف شحال ديال المناجم عندك تماك. 113 منجم. 114، لان زدت واحد. هنا 13. واحد يلاه تزاد، هذيك la version ديال avril، la version ديال ماي عندي 114. زدت ال projet ديال اماسين. إن مغربكم جبل خارجه فولاذ لا يذوب وجوهره ذهب لا يمكن أن يتكسر. هضرتي لي على الذهب ياك؟ ها انا نقول لك فين كاين الذهب. كتمشي رقم 9، واحد من جنب تماك رقم 9، راه 9، قرا شنو كاين فيه. ورزازات. شنو فيه؟ ماشي المناجم. لا، شنو المعادن اللي كاينه فيه؟ انا نقول لك من هنا. نقول لك الذهب فين كاين. كاين بدا الاول هو تيزينا والساتور. اللي كاين في جهة تنغير، فيه النحاس والذهب. كاين المنجم ديال تيديلي، كاين فرزازات. كاين المنجم ديال تيشلا او سرد، فيه النحاس والذهب. كاين المنجم ديال سيدي بوعثمان، فيه ال plomb وفيه الذهب، la région ديال مراكش. كاين المنجم ديال مين BMR فرزازات، تا هو فيه النحاس والذهب. وكاين إمتلان تيشلا، تا هو فيه النحاس والذهب. هذا فقط الذهب. كاين الورمه في اوسر، تا هو فيه الذهب. شنو هما المعادن الاخرى من غير الذهب؟ بلاتي، نساليو من الذهب ونجيو للحاجة. هادشي كاع الذهب كاين. كاين في افود، في تيزنيت. كاين تيشكايست في اناليغي، تا هو فيه. كاين في حد ايماون في تارودانت. كاين رقم 75 في امزميز، كت exploiter ايا جولدن. كاين في تيويت جهة تنغير. هادو كاملين مناجم ديال الذهب اللي في المغرب.